السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات كوزين ماما حنان. اليوم كنقترح عليكم حريشات صغيورين كيطيبوا في الفران بالكوك. نبداو على بركه الله بمقادير. عندي 250 غرام ديال السميده الرقيقه، 10 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، عندي واحد ساشي تاع الفاني وشويه ديال الملح، واحد دانون كيبقى اختياري. انا خديت دانون ديال الفاني، 100 غرام ديال سنيده، 100 مليلتر نتاع الزيت، عندي 2 معالق كبار نتاع الفواكه الجافه. انا درت هنا خليط نتاع بيستاش، الكركاع، اللوز، في حق اي حاجه عندكم في الدار تقدروا تستعملوها. واحد البيضه، 100 غرام ديال الكوك، عندي هنا شويه ديال الخميره معجونه، واحد المعلقه ديال الحليب سخنتها هي اللي غادي نطلق فيها الخميره معجونه. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ندير هذاك الحليب غادي نخوي على ديك الخميره ونخليها باش تسلق شويه. نخليها على جنب حتى تطلق لنا مزيان. انا هنايا درت ديك البيضه، غادي نزيد عليها سنيده كيف ما جرات به العاده، نخدمو بيدينا. كنزيد داك الزيت، الحريشات كيجيو داعدين بزاف، ما كيطلبوش منا وقت كثيره، نقدروا نوجدوهم للبوتيل، للفطور، لاي حاجه. غادي نزيد داك دانون، خميره معجونه راه طلقات مع الحليب. هنايا السميد ديالي غندير داك الفاني وداك الملحه، ندير السميد هو الاول، نحرك نزيدو عليه داك الكوك، ونزيدو داك الفواكه الجافه اللي عندي هنايا. ساليت غادي نغطيه بواحد البلاستيك وغادي نخلي هذا العجين يرتاح واحد 10 دقائق حتى ربع ساعه. تما على هذا الشكل. السميده خصها كما كنعرفوا جميع ان السميده والكوك دائما كيحتاجوا الوقت شويه باش يشربوا داك السوائل. انا غادي نغطيهم ونخليهم واحد ربع ساعه يرتاحوا. العجين بعد ما دوز واحد ربع ساعه ها هو كما كتشوفوا ارتاح. انا موجده هنايا واحد التفصيل فيه خليط نتاع الفواكه الجافه، كيبقى اختياري. انا درت هنا بيستاش، اللوز، الكاجو، اي حاجه عندكم في الدار تقدروا تستعملوها، تقدروا تستغنيو عليها، تقدروا تكتفيو غير بالكوك والسميده الغليظه. باش هادشي غادي نكبروا فيهم هاد الحريشات. غناخذوا واحد شويه، وجدت واحد اللاطه هنايا. هاد الحريشات منين نكورهم ونفندهم مازال غادي نخليهم واحد 10 دقائق يرتاحوا، عاد ندخلهم الفران. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز كنطيبوه على شكل غريبه، كندخلوهم من الفوق، كنحطوا اللاطه من الفوق حتى كيسخن الفران، ندخلوا اللاطه حتى كتفكع من الفوق ديك الحريشات، عاد كنوليو نردوهم للوسط ويكملوا الطياب واحد 10 دقائق، دوك 5 دقائق من الفوق و10 دقائق في الوسط. بالنسبه للناس اللي عندهم فران ديال الضو كنسخنوا على 180 دوغري وكنخليوه واحد ربع ساعه يطيب. على هذا الشكل كنحطوهم في اللاطه وكنحاولوا نبعدوهم، ما نديرهمش متقاربين لان ما نساوش راه فيهم الخميره، مازال غادي يوليو يتنفخوا لنا. نوريكم وحده اخرى هنايا كنديرهم على هذا الشكل اكثر من الغريبه، ما خصهمش يكونوا، كنكورهم في الكوك ولا في السميده ولا الشكل، كنحطهم في اللاطه.
كيجيو لذاذين بزاف وفي الحق حتى ساهلين، ما فيهمش شي عذاب ولا شي دليك ولا شي حاجه. انا ندير لكم السميده هنايا. انا كيف ما شتيو انا كندير غير الوجه، ما كنكورش الحريشات كاملين في السميده ولا في الكوك، ولا كندير غير الوجه. بارك راه يكفي على هذا الشكل. غير نحاولوا نديروهم انهم متساويين، ما نديروش شي كبير شي صغير. كنستمروا في العمليه ونخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق، عاد نوليو نتلاقاو باش نشوفوا داك ملي كيطلعوا واحد 10 دقائق باش يخمروا حتى شويه. الحريشه ثاني بعد ما خليتهم واحد 10 دقائق بحال اللي خمروا شويه، كي كتشوفوا هما كيبداو كيتفقعوا شويه، هما بديك الخميره كيبداو كيتحلوا شويه. دابا انا غادي ندخلهم الفران مسخن على 180 دوغري 15 دقيقه، وغادي نولي نعاودها. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز كنسخنوا الفران كندخلوهم من الفوق حتى كيتحلوا بحال الغريبه، بحال الشكل ديال الغريبه. عاد كنوليو نهبطوهم للوسط ونخليوهم يكملوا الطياب واحد 10 دقائق. راه نتوما عينكم ميزانكم كتشوفوهم بانهم راهم طابوا. انا ندخلهم الفران ونتلاقاو باش نشوفوا النتيجه النهائيه. الحريشات بعد ما خرجتهم من الفران كان هذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو لذاذين بزاف. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها. ما نساوش ديروا لايك للفيديو، ولا بغيتوا مزيد من وصفات المالحين وحلوين زوروا الصفحه ديالي على الفيسبوك بزيمه مع حنان وبصحه وراحه.